السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم المغربي. غادي ندير هذا الفيديو هذا عاوتاني لحقاش اخوتي انا راه واقعه لي شي حاجه، انا راه ماشي ما بقيتش normal. انا وليت دابا هادشي كلشي ديال المغرب وهادشي اللي واقع وهاد الفيديوهات اللي درت يمكن رجعوا عليا وراه بغاو يخلخلوني. دابا تا في النعاس تا في الحلامات كما قلت لكم الخطرة الاولى اولا هادشي كلشي كيجيني. ما عرفت اخوتي انا ما واقع لي شي حاجة. دابا انا كندير هاد الفيديو راني عاد غادي للخدمة على الصباح، وقلت غادي ندير هاد الفيديو نقول لنا شنو شفت هاد الليلة في واحد الحلامه. خير وسلام علينا وعليكم، واسمعوا لي انا مزوق فيكم. اسيدي حلمت راسي مع واقف مع شي ناس كلشي لابس الابيض في واحد النهار عظيم، وكيبان لي واحد خونا القدام راكب فوق داك التراكتور وبان لي هو الزعيم ديالنا. صافي بان لي بحال داك تقول حفل الولاء، هو المهم داكشي مضبب. ارنا سيدي المهم عاوتاني مشى وجا داكشي في الحلامه، راك عارف ماشي داكشي مدقق، المهم غير بحال des flashs. هو يبان لي جالس في واحد البيرو كيحطوا له الدوسيات كيقول له هذا راه الخارجية كذا، المهم ولا هو مكلف. واه بقيت كنقول يا ربي السلامة. المهم عاوتاني جا عاوتاني داك الفلاش مشى ومشى، هو يجي واحد السيد قال له راه عندك ثلاثة ديال غتمشي تخرج تشوف الناس وتسافر وتهضر على المغاربة وداك الشيء. المهم بان لي بحال اللي عنده شي خرجه لمصر وعنده شي خرجه يمكن لجهة السعودية ولا المهم، وبانت لي شي وعنده خرجه لفرنسا. المهم داك الشيء غيولي هو الخارج هو كلشي. ايوا هي هذيك. وانا عرفتي وانا شفتو مع المصري جالس، بان لي بحال اللي مشى عند داك الزعيم ديال مصر، ما عرفوش كاع شنو سميتو ما نعرفو انا، خاطيني السياسة ولا داكشي. المهم بان لي جالس معاه وبقيت انا كنتصنت كنقول شنو كيقول له، وسمعتو كيقول له السلام عليكم، احنا جيناك عندك باش كنهضروا لك على السياحة وعلى الزلزال. وهذاك المصري كيقول له ربنا يوفقكم لكل خير، ولو عاوزين اي حاجة احنا في المساعدة وكذا. وكيقول يا ودي الناظور مشى، الحسيمه مشات، ادانا الماء ودانا الفيضان والزنزان. وهو يقول له وعاملين ايه مع داعش وكده وربنا يوفقكم يا ودي، الماء الناس غادية فوق الماء وراه خصنا دابا المساعدة. وهذاك كيقول له عاوزين ايه قوة مساعدة عشان الجيش وكده ومحاربه داعش يا ودي الله يرحم الوالدين المساعدة عطيونا. هو عرفتي انا غنبكي بالضحك. وبان لي المهم نط ضربتني الفيقه، نط لقيت راسي كنضحك. او قلت خير وسلام، يمكن هاد الضحك راه غيخرجوا الله بخير وعلى خير. وليت رجعت نعس، عاود رجعت لي داك الحلامه هي النيت الكماله، وبقيت كنقول لاصق لي هذا في الحلامه. المهم عاوتاني شفتو مشى للسعودية، مشى للسعودية بان لي بحال اللي كنتصنت وكيهضروا على داكشي ديال الحج المغاربة، وقالوا يا ودي يا عمي الحاج، كيهضر مع هذاك اللي عمك الحاج، يا عمي الحاج دابا المغاربة عندهم الفلوس، يا طلع لهم الثمن هذا الحج هذا ودي معاك شي بركة. انا حقاش هو راه خدام في داكشي ديال البيع والشراء وعنده معاه. وهذاك المهم السعودية كيقول له ان شاء الله يكون خير ان شاء الله، وقال له دير لهم 7 المليون وراهم كيجيو غير ب6 وندي هذاك المليون. والسعودي كيقول له لا يا شيخ ما يمكن يجيو هنا 7 ملايين مغاربة، الحج صغير وكذا. والاخر كيقول له يا ودي عندهم المال انا نقول لك. وعرفتي وانا عرفتي يا صاحبي كنموت بالضحك، بقيت كنقول واش هذا خدناك بالله دابا واش فهموا هذاك السعودي؟ ما فهموش. قلت غيمشي لفرنسا، المهم تبعتو لفرنسا انا في الحلامه، تبعتو كنتصنت ويمشي عند فرونسوا هولاند ولا ما عرفت شكون اللي كاين تما. قال له bonjour monsieur، كيهضر له يمكن على شي حاجة الفيزا، سمعت الفيزا، يا ديرنا الفيزا، يا عندي الدراري كيديروا التجارة يخرجوا l'Europe وكذا. وفرونسوا هولاند كيقول له oui bien avec plaisir parce que nous normalement la relation franco-marocaine ça se passe super bien. يا ودي قال له ما كاين لا سوبر 5 لا والو، انا نجيبهم في المرسيدس ولا المهم يجيو، ما تبقاش تقول لنا حنا ال transport علينا. وهذاك كيقول له oui, avec plaisir, de toute façon nous, tout ce qui est politique avec le Maroc, ça se passe super bien. وهذا ولا كيقول دابا واه وانت انا هذا الصباح ضحك, والله الا فهمتي ضحك, وكان كنقول الحمد لله الا غير حلامه هذه يمكن, وراه ربي غيفوتها على خير وبخير. ايوا شنقول لكم, ما تبدل صاحبك غير ما كرف. اللهم خويا خلي لنا صاحبنا, يمكن راه ما صاحبيش. يلا السلام عليكم ونهاركم مبروك. السلام ورحمة الله.